اللي يجي مع افتح يا سمسم، عرفت هذاك اللي I'm staring out into the night, trying to hide the pain. I'm going to the place where love and feeling good don't ever cost a thing. And the pain you feel is a different kind of pain. So I'm going home to the place where I belong, where your love has always been enough for me. I'm not running from, you know, I think you got me all wrong. I don't regret this life it chose for me. So I'm going home. أحلى شي بالعالم لما تفكر تتقرب من حدا وتلاقي هالحدا لحاله عم يتقرب منك ويقرب لإلك. كمان نفس الوقت أحلى شي بالعالم لما يكون هذا الشخص اللي عم بحكي عنه يحسك إنك زعلان، تطليعة واحدة يطلع فيك لحاله، يقرب منك، يطبطب لك على كتفك، يقول لك ارتاح، ما في شي بالساهل. وأحلى شي بالعالم لما تحس إنه الدنيا كلها خلصت وسودت بعيونك، يجي يقول لك لساتنا نحن بأول الطريق. وبنفس الوقت أحلى شي بالعالم لما تحس حالك إنك كبرت وصار عمرك كبير وما عاد تلحق شي، بيجي لعندك بيهمس بإذنك بيقول لك age is just a number. Okay. أحلى شي بالعالم هدول الشغلات كلها تصير وتوقف هيك فجأة وتغني له وتقول له لو في طير وأوصلك وتحبيني، من قلب كبير بقدم لك كل سنيني. لو في طير وأوصلك وتحبيني، من قلب كبير بقدم لك كل سنيني. عجبتيني كتير ومهضوم كتير، انت مش بس عجبتيني، انت قتلتيني. وما يفهم عليك بعد ما تغني له هاي الغنية وتحكي له كل هالحكي، ما يفهم عليك. أنا شو فيني أعمل؟ في شي غلط براسه أنا عم بحكي له إياه، هو ما بيفهم علي أكثر من هالحكي، أكثر ما قال له غني له هذا الشيء، وقف قدام عيونه وعمل له كل هالشيء وما يفهم علي. بالأخير بكتشف بالأخير إنه في شيء لسه براسه معلق من قبل، وهذا الشيء بعمره ما رح يطلع، وأنا أكثر من هيك ما عاد فيني أعمل. فلو فيكم تساعدوني، وإذا شفتوه خبروه، قولوا له إنه محمد حكى هيك. يعطيكم العافية. انت شايف اختي؟ ورينا ورينا، قوم ورينا. بلا شايفها. بلا شايفها. لا، ما اليوم كنت عم بتقول مقدمة على مس ليبان. انت اللي قلتي. بس ما انت قلت انه شفت صورتها شفتها مرة ببيجامة لما كانت عندكم نور. كان بدي احكي، كان بدي احكي، كان بدي احكي، بس بدي اخلص نفس الوقت. بدي احكي، بدي احكي، بدي اخلص. بدي احكي، بدي اخلص. But the first song was good. ميشيل جبر ما كان. I know. ما حدا قال لي انه ميشيل جبر ما كان. Okay. It was good. Don't look at him. Don't talk to him. Don't even think about him. Ibrahim's not here. It was so good. I was so proud of you. You didn't forget the words. Very good. You're not stupid. أنا كنت قاعدة I swear, Muhammad, my head was here next to the door. You said that, I went until the end laughing. يا عمي كان في كثير. بعدين بيقول لك ايش؟ خلصت اخي، خلصت. محمد، age just a number. منيح؟ حاول يتكلم يعني بال English. إنه إيه. دخل نفسه في الحيط. لا عن جد شو خلص صرت حاول معكم بالجو هلا. يتكلم صفي صفي ابراهيم. انه شو كيف؟ No, it's لو good. بدي احكي كمان بس ما حكيت كثير، يعني بدي احكي كمان The شغلات first بس ما time عاد خطر شيء على بالي. لارا، كان في اغراض المانيكير. لا، لا، They're right there. لساتهم لساتهم. كيف؟ بال English إيه، مشي حاله ثاني. وريني.